صباح الخير عليكم بنات ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله انا رايحين نديرو حلوة زقوقو. واش راح نسحقو في المقادير؟ عندي هنا 2 كيلات تاع الفارينه، كيلا مايزينا، كيلا سمن دايب وبارد، 2 مغارف كبار تاع سكر غلاس، مغرفه صغيره تاع لافاني وما زهر باش نطمو العجينه. دوك هاتيك نجوزو نوجدو لاباط ديالنا. نبداو على بركه الله. بسم الله. هنا نبدا نحط 2 كيلات تاع الفارينه هكذا، كيله الثانيه والثالثه كما قلت لكم راح نديروها مايزينا. علاش ما درناش هنا 3 كيلات فارينه؟ باش لاباط تاعنا تجي بزاف هشيشه وتجي بزاف رطبه، تجي بزاف بنينه هاد لاصات هاديه. واش راح نزيد هنا؟ عندي 2 مغارف كبار تاع سكر غلاس ومغرفه صغيره تاع لافاني. بسم الله. نبدا نحرك قبل المايزينا والفارينه حتى يتخلطوا لي كيف ومن بعد واش نزيد عليهم؟ نزيد عليهم الكيله تاع السمن اللي قلنا دايب وبارد هكذا. يعني ما لازمش نديرو السمن تاعنا سخون في الفارينه، سينو الفارينه تاعنا رايحه طيب. بسم الله. راك نبسس هنا مليح الفارينه ديالي بالسمن هكذا. يعني هاد الحلوه هذه تجي بزاف بنينه بنات، ننصحكم بزاف تجربوها. الذوق تاعها يجي بزاف هايل، وكي تخدموها يعني تشد لكم مده طويله وهي وتقعد تبقى يعني على حالها، تبقى طريه وبريزونطابل بزاف. يعني كي يكونوا في العراس ولا في فيونساي ولا سنيوات تاع عروسه، يعني حاجه بزاف بريزونطابل. والناس يعني ما كاش بزاف اللي يخدموها صراحه، ما تصيبوهاش بزاف يعني في العراس. منين داك تصيبوهم يخدموها، يعني عفسه اوريجينال هكذا. نبسس مليح الفارينه تاعي. شوفوا دوك هذيك واش نجي ندير المزهر. هنا كما قلت لكم انا نخدم بلا باطاغوم، نزيد لها الماء. بسم الله هكذا. نجي هنا ما تخافوهاش البنات، باسكو فيها كميه مليحه تاع السمن والفارينه. هاي تبان لكم يعني حتجيكم جاريه، وهي لا يعني عطوا لها حقها مليح تاع الماء، ماشي تشوفوها خلاص هكذا تلمت تبان لكم خلاص. لازم تاخذ حقها مليح تاع الماء، وتاني ما تكترولهاش بزاف باش ما تجيش يابسه. يعني هنا في هذه المرحله عينكم ميزانكم، ما فيهاش مقادير باينين تاع الماء، بس الفارينه كل فارينه وشحال تشرب. والمايزينا تاني كيف يعني ماشي كيما كانت تجي مايزينا. ما نعرف الا نتوما تاني ريماركيتو قولوا لي البنات. مايزينا اللي راني نشريها انا ماهيش تجي كيما كانت في الاول، لا يجي شغل ثقيله مدكسه. دونك خلوا لي نتوما في لي كومونتير البنات، اسكو المايزينا راكو تشروها كيما كانت واحد الوقت. يعني انا هبلتني صراحه، مانيش كاع نطيح في مايزينا مليحه. ولا يتشري مايزينا سورتو اللي من الجي سونتر تقول لي الا يطيح في مايزينا مليحه تخلي لي وين راهي تشريها. دونك البنات هاي لي كرابات اللي تحصلت عليها، شوفوا كيفاش تجي طريه هاي لك، وتجي بيان ليس يعني. دوك واش راح ندير انا؟ نخلي لاباط هاديه تريح، نغطيها بالبابي فيلم ومن بعد نجو نخدموها كيف. دوك هاتيك البنات نجوزو نوجدو لافاغس تاعنا. واش نسحقو؟ عندي 3 كيلات تاع المكسرات. هنايا درت خليط بين اللوز والجوز، يعني ما يهمش شكون الكميه عفوا اللي كبيره ولا اللي صغيره. تحبوا ديروا جوز ولوز، تحبوا ديروا لوز وحده، تقدروا ديروها بالكاوكاو. يعني المكسرات تولي لكم اختياري. قلنا عندنا 3 كيلات تاع مكسرات وكيله ناقصه تاع السكر، ماشي معمره بزاف. واش عندي هنا؟ عندي صفار حبه بيض. هنا صفار البيض علاش نديروه؟ باش لافاغس تاعنا يعني تجي طريه لداخل ما تجيش يابسه. واش راح نزيد عليهم؟ عندي هنا لافاني، ندير مغرفه كبيره تاع لافاني، وحنزيد عليهم مغرفه ونص تاع سمن. بسم الله هاي ليك. يعني هنا ما كان له ندوبها كيما نعرفوا انا في الصيف السمن ويجي دايب،
دونك هاي ليك مغرفه ونص تاع السمن. هكذا نجي نخلط هاد المكونات كامل ونطمهم بالمصغر، يعني شغل كيما العقده اللي نديروها في تاع الكعكات ولا تاع العرايش ولا. لا برك هنايا انا كيما قلت لكم درتها بجوز ولوز هكذا. والمكسرات البنات نعاود ناكد لكم تقدروا ديروا مكسرات اللي حبيتو، تحبوا لوز وحدو، تحبوا كاوكاو، يعني تحبوا نوات كوكو وطموها بالمعجون. يعني هنا الحشو اختياري، تبقى مسألة إمكانيات ومسألة ذوق. ونبدا نرش هنا لافورس تاعي بالمزهر، يعني لافورس البنات سيو ديروها تجي ما تجيش جاريه بزاف، تجي محكومه باش كي نبداو نشكلو في السقوقو تاعنا او رايح يعني تقعد يعني لا فورم تاعو هي والحشو هذاك ما يخرجناش. لو كان تجريو هنا البنات لافورس واش راح يصرى لها الحبه تاع السقوقو كي تبداو تشكلو فيها اي رايحه تحبط. اون بليس كي راح نشكلو هذوك تشوفوا كيفاش بالمقص هذاك اللوز كيكون لوز جاري او رايح يخرج لكم كامل كيطيب. دونك لاباط لازم عفوا لافورس لازم تكون محكومه. وهنا نعجنها شويه باش يذوب ليها داك السكر، يعني باش ما يقعدليش هكذا في الداخل. هاي ليك لافورس اللي تحصلنا عليها، هاي ليك يعني نتوما كي تشوفوها هكا تبان لكم شوفوا تقولوا ما راهيش محكومه، مي هي هذيك هي فوالا باش نقدروا نشكلوا كريات تاع لافورس. دوكا انا نديرها في ناصيات صغيره نغطيها بالبابي فيلم ونجوزو نشكلو كيف الزقوقو. دوكا البنات نجوزو لاباط هنا راهي ارتاحت لي، نجو نوزنوها 40 غرام 39 هكذا. نوزنو لاباط تاعنا 40 غرام ونديروها كويرات. هنا البنات لازم لاباط تكون بيان ليس، ما يكونش فيها تشققات هكذا. دوكا ونزيدو نوزنو لافورس تاعنا نوزنوها 15 غرام هكذا باش الحبات كامل يجونا على قد واحد. ماكوش ندير نكور لاباط ديالي. هنايا ريحه شويه تهب لكم كيما نعرفوا الجوز، شوفوا يطلق كميه كبيره تاع الزيت. دونك واش راح نديرو نجيبو هذيك الحبه تاع لاباط هكذا نفتحوها نرققها هنا بيان في الاطراف. نجي ندير الحشو تاعي هنا لداخل هكذا. يعني انا كنت وجدتهم راهم واجدين كامل من قبل، برك يعني باش نوري لكم وتجيكم العمليه سهله في الخدمه. واش راح نديرو نخدموهم كامل هكذا، نديروا لهم لافورس نحطوهم نخلوهم يريحوا شويه في دو بريفيرونس دوكا يسخانه باسكو العجينه فيها كميه كبيره تاع الزيت. دوك نخلوها يريحوا في الفريجيدير ونوري لكم كيفاش نكملوا نفصلوهم. دوكا هنا البنات عندي هنا اللوز بالقشور. واش انا حندير له، اني رايحه نقسمو في الاول على 2، يعني هاد العمليه تشد شويه الوقت. الزقوقو هذا فيه يعني شويه تعب، لازم لكم شويه صبر معاه. نقسم الحبه هكذا على 2. الا كانت الحبه صغيره كيما هذه انا رايحه نخليها هكذا، ولا كانت الحبه يعني كي تكون اللوز الحبه تاعو طويله رايحين نقسموه هكذايا هكذا. يعني هادو دو بريفيرونس تكونوا وجدتوه كامل من قبل باسكو يشد بزاف الوقت هكذا. نكسر اللوز تاعي كامل بهذه الطريقه. نزيد نوري لكم حبه واحده اخرى. هاي ليك نقسم الحبه على 2، نزيد نقسمها هكذا. كما قلت لكم الا شفتوا الحبه صغيره اكو رايحين تخلوها هكذا، سينو نقسموها هذاك النص على 4 هكذا. يعني هاد العمليه اللي تشد الوقت، يعني هي والتشكيل كي نبداو نرشقو في اللوز في لاباط ديالنا هي اللي رايحه تشد بزاف الوقت. دونك هكذا انا نكمل نقطع كامل، يعني موجده ديجا من قبل، نزيد نكمل هادوما ونجو نشكلوهم كيف.
دوكا هاتيك البنات نجيو نشكلو الزقوقو تاعنا. هاي ليك نرفد لابول تاع لافارس، ندير قشره تاع اللوز من فوق. دونك نكورها هنا في يدي ونجي نشكلها هكذا، نديروها على شكل ورقه ولا دمعه هكذا. هاي ليك. ومن بعد واش ندير، نحكم هنايا حبه تاع اللوز ولا تاع الجوز كيما تحبوا. نجي ندخلها هنايا فوالا هكذا، نسقم الحبه تاعي تري بيان. هاي ليك. دوك هاتيك البنات واش نسحقو، عندي هنا مقص، يعني هذا المقص مخلياتو سبيسيال للكاطو، ونجي نقطع هكذا هنايا. نبداو توجور هنا من الفوق فوالا. ومن بعد واش ندير، بين وحده يعني في وسط هذا الفراغ نزيد نقطع هكذا، يعني توجور بين الفراغ نجي نقطع، ماشي هنا تحت هاديه، توجور هنا فوالا هكذا توجور وين نصيبو فراغ نجي نقطع هنا في الوسط حتى نكملو كامل الحبه ديالنا هكذا فوالا وهنايا حتى نكمل كامل الحبه ديالي. دوك هاتيك واش نجي ندير البنات عفوا، نجي ناخذ هذا اللوز اللي كنت قطعته معاكم هكذا بسم الله. واش نجي ندير، نبدا نرشق في اللوز ديالي هنا لداخل، يعني ندخلوه مليح باش من بعد خاطر الحلوه هذه تتعسل كي نعسلوه ماهوش رايح باش ما يتنحناش فوالا هكذا. يعني هنا سيو خيروا مرسوات ملاح تاع اللوز باش الحبه تاع الزقوقو تجي شابه هكذا. دوك هنا يعني تبدا تتحل وحدها الحبه وتتشكل. يعني هذا الموديل اللي يجي بزاف شباب، صح يشد بزاف الوقت، يشد بزاف اليد، بصح في الاخر نتحصلوا على نتيجه يعني ميم الذوق تاعو بزاف بنين، يجي بزاف طري ويجي معسل، يجي هايل، فيه ذوق بزاف بنين. انا نحبو بزاف الكاطو هذا هكذا. نشوفوا وين لقينا فراغات كامل نجو نجو نرشقوا اللوز ديالنا هكذا حتى نكملوا كامل الحبه. دوك هكا تبدا تبان يعني بالعقل بك تبدا تتشكل الحبه تاع الزقوقو فوالا هكذا. يعني خذوا وقتكم برك، نشد شويه اليد بصح راح تحصلوا على الشكل بزاف شباب فوالا. هاي شوفوا الحبه تاع الزقوقو تاعي هنا راني كنت موجده يعني حبات من قبل. هاي اللي كيفاش تجي. دوك هاتيك هنا واش ندير، نكمل نخدم كامل الحبات تاعي، نستفهم في السنيوه اللي انا رايحين نطيبوا فيها. السنيوه يعني ما كان لها ما تدهنوها، ما ديروا لها ني بابي كويسون ني فارينه، باسكو فيها كميه مليحه تاع سمن العجينه. نخلوهم البنات ما لازمش نطيبوها تمتم باش تحكم لنا لافورم، خاطر لو كان رايحين نطيبوها تمتم هاد التشكيل هذا تاع هاد لاباط هذه رايحه تعاود تحبط. دونك خلوها تريح واحد 5 سوايع ولا ليله كامله باش من بعد نجيو نطيبوها كيف. دوك انا نكملهم كامل هكذا ونتلاقاو في طبق تقديم. دوك هاتيك البنات هامليك الزقوقو تاعنا بعد ما خليته يعني حتى نشفت بيان وحكمت لافورم تاعها باش دوك هاتيك راني داخله نطيبها. شوفوا كيفاش هي شايده روحها، يعني لازم تنشف باش ندخلو نطيبوها باش تحافظ على الشكل ديالها. دونك هاوليك الزقوقو كيفاش جا. يعني هذا الموديل كيما قلت لكم يجي بزاف شباب ما شاء الله، ما في الذوق تاعو صدقوني يعني تذوقوه بزاف بنين. دونك واش راح ندير بعد ما خليته يريح، راني رايحه ندخلو يطيب. هنا الفور تاعي شعلته من قبل، خليته يسخن واحد 10 دقائق. راني راح نطيبو على 180 درجه مده نقولوا واحد 14 حتى ل 20 دقيقه. رايح يحمر من تحت، كي يطيب لي من تحت نشعلو له من الفوق، يعني
كل وحده، وهنايا كل وحده تعرف الفوق تاعها. كاين اللي تقدر تقول لك 180 بزاف بارد، يعني الفرن كل وحده تعرف الفرن تاعها. دوك ندخلوه يطيب ومن بعد كنجيو نعسلوه كيف. هاوليك البنات السقوقو تاعي بعد ما طاب، هاوليك يعني من تحت طاب احمر، فوالا يطيب دوغي، ومن الفوق خليته تحمر شويه. دوك هاتيك نوريكم طريقه كيفاش نعسلوه البنات. هذا الكاطو هذا بزاف خاجل، دونك ما نقدروش نديروه في معون ونفرغوا عليه العسل. دونك ها رايح هذا اللوز هذا اللي درناه رايح كامل يتنحى، ولاباط تاعو تجي بزاف طريه. دوك نوريكم طريقه كيفاش نعسلوه. دونك عندي كيما قلت لكم البنات السقوقو هذا وين نحيته من الكوشه راهو سخون، وعندي العسل بارده. العسل يعني لازم تكون ثقيله، هاي ليك ما زدت لها والو. ونجي نخليه في السنيوه تاعو كيما راهو، ونجي نفرغ عليه العسل هكذا، فوالا، ونخليه في السنيوه تاعو حتى يشرب كامل العسل، يعني نخليه حتى يبرد كاريمون باش من بعد نجي نحيه ديريكتومون لي كيسات بلا ما نقطروه هكذا. دوك انا نكمل نعسل كامل سقوقو ديالي، نخليه يشرب ونجو نشوفوه في طبق تقديم.